ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون "قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين" قل لمن ما في السماوات والأرض "قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه" الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون وله ما سكن في الليل والنهار فهو السميع العليم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير